السلام عليكم. في فقرة جديدة تلاميذي الأعزاء، دائما في نطاق درس المتوازي الأضلاع، درس ديال لو باراليلوغرام. إذا كنا توقفنا عند الفقرة الرابعة اللي هي لا بروبريتي دي زونغل. في هذه الفقرة هذه غنشوفو كذلك الخصائص المتعلقة بزوايا ديال المتوازي الأضلاع. إذا الخاصية الأولى كتسمى دائما الخاصية المباشرة، la propriété directe. Dans un parallélogramme, les angles opposés sont isométriques 2 à 2. يعني خاصية ديال الزوايا ديال المتوازي الأضلاع المباشرة كتقول لنا إلا عندنا واحد الرباعي متوازي الأضلاع فبالضرورة هذا الرباعي يعني الزوايا المتقابلة فيه كتكون متقايسة مثنى، يعني كل زاويتين متقابلتين كيكونوا متقايستين. سيتادير إلا عندنا واحد الرباعي ABCD متوازي الأضلاع، يعني غناخدو الزوايا المتقابلة في هذا الرباعي هذا. إذا الزاوية المتقابلة فيه هي DAB و ACB. إذا هاد الزاويتين غيكونوا متقايستين. كذلك الزاويتين المتقابلتين هما الزاويتين ABC و CDA كذلك غيكونوا متقايستين. مثال إكزومبل، عندنا هذا الرباعي هذا EFGH اللي هو متوازي الأضلاع. حسب هذه الخاصية المباشرة فإن كل زاويتين متقابلتين غيكونوا متقايستين. إذا غنشوفوا الزاوية الأولى اللي هي HEF. الزاوية المقابلة لهذه الزاوية هذه هي الزاوية التي رأسها G. إذا هي الزاوية FGH لأن الرأس المقابل ديال E هو G. إذا كنلقاو بأن HEF فهي تقايس الزاوية FGH. داكشي علاش درنا هنا اليوم نفس الرمز. بقاو لينا جوج زوايا متقابلة كذلك دو زونغل أوبوزي اللي هما الزاوية EFG اللي الرأس ديالها F، والمقابلة ديالها هي الزاوية EHG اللي الرأس ديالها هو H. إذا EFG و GHE ولا EHG غيكونوا زاويتين متقايستين حسب الخاصية المباشرة لزوايا متوازي الأضلاع. نمروا للخاصية الثانية اللي هي الخاصية العكسية. لأن كما شفنا كذلك في جميع يعني مراحل ديال هذا الدرس هذا، يعني كل خاصية من الخصائص ديال المتوازي الأضلاع، لا خاصية ديال القطرين ولا خاصية ديال الأضلاع، فكيقبلوا دائما يعني خاصيتين، خاصية مباشرة وخاصية عكسية. كذلك هذه الخاصية ديال الزوايا كذلك كتقبل الخاصية عكسية. هذه الخاصية العكسية كتقول لنا la propriété réciproque. Si dans un quadrilatère les angles opposés sont isométriques 2 à 2, alors ce quadrilatère est un parallélogramme. يعني إلا عندنا واحد الرباعي اللي الزوايا المتقابلة فيه متقايسة مثنى، فإن هذا الرباعي بالضرورة غيكون متوازي الأضلاع. Exemple, soit MNPQ un quadrilatère tel que QMN est égal à l'angle NPQ qui est égal à 70 degrés. يعني عندنا جوج زوايا في هذا الرباعي هذا QMN و NPQ اللي كتساوي 70 درجة. وكذلك عندنا الزاوية MNP والزاوية PQM كتساوي 110 درجة لأنهما زاويتين متقايستين بجوجهم غيساوي 110 درجة. بما أن هاد لي زونغل سو سون دي زونغل أوبوزي في هاد لو كوادريلاتير MNPQ، وفي نفس الوقت هاد لي زونغل سون ايزوميتريك 2 à 2 يعني متقايسين مثنى، alors ou bien donc ce quadrilatère est un parallélogramme d'après la propriété réciproque. يعني من خلال هذه الخاصية العكسية لاحظنا بأن هذا الرباعي ديالنا MNPQ كل زاويتين متقابلتين فيه متقايستين. chaque deux angles opposés sont isométriques. Alors ce quadrilatère c'est un parallélogramme d'après la propriété réciproque des angles d'un quadrilatère اللي هو le parallélogramme. Et finalement, je vous donne un exercice d'application. La première question tracée ABCD un parallélogramme tel que l'angle DAB est égal à 65 degrés et l'angle ABC est égal à 115 degrés. Donc vous allez essayer de tracer le parallélogramme اللي هو ABCD بجوج ديال الزوايا اللي هي معلومة. La deuxième question, remarquez la figure suivante. Donc عندنا هاد la figure هادي.
telle que D1 elle est parallèle à D2 يعني la droite D1 elle est parallèle à la droite D2 et L1 et L2 sont deux séquences يعني L1 و L2 هما جوج ديال المستقيمات اللي كيقطعوا لينا هاد D1 و D2 إذا هادشي كيفكرنا بالدرس ديال deux droites parallèles et une séquence. Donc la question c'est quoi? Justifier que le quadrilatère ABCD est un parallélogramme. هنا كاينه واحد لا petite remarque. Vous pouvez utiliser les angles alternes internes et correspondants. وكما قلت لكم ديجا يعني بأن هاد لا remarque هادي يعني ماذا يعني غنستعملوا خصائص ديال الزوايا اللي هما لي زونغل الترن انترن وكوريسبوندون وهاد الزوايا هادو راه شفناهم في الدرس ديال لي دو دغوات باراليل ايون سيكونت. اذا حاولوا انكم تجاوبوا على هذا التمرين هذا باستعمال يعني السؤال الاول يعني غتجاوبوا عليه يعني انشاء والسؤال الثاني فيه لا جوستيفيكاسيون يعني بالبرهان غتبينوا بان هاد الرباعي ا بي سي دي متوازي اضلاع باستعمال الزوايا اللي هما الترن انترن اي كوريسبوندون وكذلك باستعمال الخصائص اللي شفنا ديال الزوايا في الدرس ديال الزوايا. اذا بالتوفيق للجميع وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد اللي غادي نديرو فيه التصحيح ديال التمرين التطبيقي وان شاء الله تكون الاجوبه ديالكم يعني في المحل ديالها. اذا الى فيديو اخر في المستقبل قريب ان شاء الله.